الوصفة ديال اليوم قبل ما تشوفوا المكونات ديالها ما غتعرفوها واش كيكة ولا بريوش. من كترت ما كتجي رطبة وخفيفة وكتجي مفشفشة وواحد المذاق يا سلام يا سلام ما تشبعوش منه. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بريوش سائل بلا ما تمسي يديكم العجينه. في واحد البول درت قشره ديال البرتقاله مع نصف كاس ديال السكر. بالنسبه للناس اللي كيبغيو الحلاوه ممكن يديروا حتى كاسين الا ربع ديال السكر، معلقه كبيره تكون عامره مزيان ديال الخميره ديال الخبز، جوج كيسان ديال الحليب اللي كندفيوه واحد شويه ولكن ما تسخنوش بزاف باش ما كيخسرش لكم الخميره، كيس ديال الفاني، وكتطربوا او كتخلطوا غير بالخلاط اليدوي فقط حتى كتذوب لكم هذيك الخميره مع السكر. كتزيدوا نص كاس ديال الزيت بياض بيضه، والصفار كنحتفظوا به باش كندهنوا به البريوش ديالنا في الاخير ان شاء الله. صافي هنايا كنخلط مزيان، غتضيفوا شويه ديال الملحه، مش تقريبا ماشي واحد القبيصه، واحد ربع معلقه صغيره ديال الملح باش كتصحح لكم الذوق وكتعطيكم واحد المذاق اللي هو زوين. صافي هنايا بعد ما خلطت كيف ما قلت لكم غير بالخلاط اليدوي فقط، ما غاديش تحتاجوا تقيسوا العجينه بيديكم نهائيا. دابا غادي نبدا باضافه الدقيق. في الاول ضفت 3 الكيسان. العبار دائما كيكون بكاس ديال العنبه او اي كاس عبرتوا به، عبروا به جميع المكونات. كيس ديال الخميره ديال الحلوى من فئه 7 غرام ولا 8 غرام. صافي هنايا ضفت في الاول 3 الكيسان ديال الدقيق وكندخلهم مزيان مزيان وكنخلط بالطراب اليدوي مزيان حتى كندخل هذاك الدقيق. بان ليا الخليط باقي خفيف بزاف، غادي نزيد الكاس الرابع. بطبيعه الحال غادي نعطيكم الكميه ديال الدقيق اللي استعملت، ولكن نتوما ما غتضيفوهاش دقه واحده، غتضيفوها كيف ما كندير انايا، يعني كتضيفوها تدريجيا. ديروا 3 الكيسان في الاول، من بعد شوفوا واش احتاجيتو، لان كتختلف النوعيه ديال الدقيق من نوعيه الاخرى. كاين الدقيق اللي كيتشرب، كاين اللي ما كيشربش، يعني ممكن تهز لكم اكثر وممكن تهز لكم اقل. انا بالضبط استعملت 4 الكيسان ونص ديال الدقيق. شوفوا معايا راه ما ضفتهمش دقه واحده. كندخل هذاك الدقيق اللي كنضيف كندخلو مزيان مزيان حتى كندخلو في الخليط مزيان، عاد كنضيف كميه اخرى ديال الدقيق باش هكا كنخدم البريوش ديالي او الخليط ديالي مزيان، وبنفس الوقت هكا كنتحكم في الخليط ديالي باش ما كيجينيش قاس. بالنسبه للخليط ما خاصوش يكون يعني تسمعوا البريوش السائل وديروا بحال الكيكه، لا خاصكم تحصلوا على خليط اللي كيكون ثقيل بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا، وكتخدموه بالخلاط اليدوي مزيان مزيان حتى ما كيبقاوش هذوك الحبيبات ديال الدقيق كيبانوا لكم في الخليط. صافي هنا كتحاولوا تجمعوا هذوك الجوانب باش كتجمعوا العجينه ديالكم غير في الوسط، وكتدهنوا الجناب ديال الاناء فاش دايرين العجينه بشويه ديال الزيت باش ملي كتختمر ما كتلصقش لكم فيه بزاف. صافي كنقاد ليها هكا الوجه ديالها وكندهن ليها الوجه ديالها بشويه ديال الزيت. غنغطيها بواحد البلاصتيكه واحد الطبق من الفوق وغادي نخليها حتى كتختمر وكيضاف الحجم ديالها، كتولي عندي بهذا الشكل هذا. ضروري راه دائما كنقول لكم بالاسرار ديال نجاح جميع الوصفات ديال البريوش هو الاختمار. راه الا ما اختمرت لكم البريوش راه واخا نعرف ديروا فيه اش ديروا ليه ما عطاش ديروا دلكوه وتعياو ما تخلطوا فيه، راه ما غاديش يجيكم ناجح الا ما اختمرش. ملي اختمر ليا وضاع في الحجم ديالو كنفرغ منه هذيك الخميره غير بواسطه واحد الملعقه خشبيه كدهنوها بشويه ديال الزيت. من بعد كتفرغوها في واحد الطاوه اللي كتكون مستطيله ولا مربعه، او لا الا ما عندكمش تقدروا ديروا غير المقله الثقيله، يعني المقله فاش كنطيبوا المسمن الا كانت عندكم كبيره. كدهنتو انا بالنسبه للمول دهنتو بالزبده ورشيتو بالدقيق وقرصت فيه الخليط ديالي. كدهنوا يديكم بشويه ديال الزيت لان العجينه راه كتكون كتلتصق في اليدين، وكتقرصوها راه كتقرص بكل سهوله عفوا. يعني غير دهنوا يديكم مره دوزوها من الزيت وكتبقاو تقرصوا حتى كتقادوا ليه الشكل ديالو مزيان. بعد خديت هذاك صفار بيضه، زدت عليه شويه ديال قهوه سريعه الذوبان مع شويه ديال الحليب وطربتها مزيان، وغادي ندهن الوجه ديال البريوش ديالي مزيان مزيان. ملي غادي ندهنو غادي نعاود نخليه يختمر واحد المده ديال 15 دقيقه، بما ان دابا الحال راه سخن راه ما غاديش ياخذ لكم اكثر من 10 دقائق 15 دقيقه. غير يبان لكم الحجم ديالو ضعف واحد شويه دخلوه الفران، ماشي تخليوه حتى كيختمر اكثر من القياس باش ما غاديش باش عفوا الا خليتو يختمر اكثر من القياس راه غادي تفش ليكم وبحال كطلع فيه ديك الخميره بزاف من بعد كترجع. يعني غير كيبان لكم بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا كيف ما قلت لكم راه ما خداش ليا حتى 15 دقيقه، راه دغيا كيختمر لان دابا الجو راه سخون. صافي دابا غادي ندخلوا الفران. بالنسبه للطريقه ديال الطياب، فران سخون ضروري من انكم تسخنوا الفران. عافيه كتكون من الاسفل فقط، كتكون عافيه اللي هي مهيله. صافي وكتسدوا على البريوش ديالكم وكتخليوه ما كياخذش واحد الوقت اللي هو طويل في الفران. غير كيبان
ليكم هكا طلع وبدا كيتحمر من الجوانب، راه كتشعلوا عليه النار من الفوق وكتحمروا. شوفوا معايا ما شاء الله ملي قلبتو حيدتو من لاطه داير بحال شي كيكه، بحال شي جينواز من التحت. اش غنقول لكم، واحد المذاق وواحد النكهه في هاد البريوش هذا راه ما نعاودش لكم. راه يعني مالي نضر من كترت ما هو بنين رطب ومفشفش، راه ما عرفوه واش بريوش ولا كيكه، ما عرفوش اشنا هو. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وينال الاعجاب ديالكم، واكيد يلا جربتوه راه غادي يولي معتمد عندكم. وراه ساهل كيف ما شفتوا معايا، ما غاديش تحتاجوا تقيسوا العجينه بيديكم نهائيا الا ملي كتبغيو توزعوها في اللاطه. ساهل دغيا دغيا كيوجد. وشوفوا معايا ما شاء الله كيفاش جمال داخل. راه انا براسي تحت ليا راه ما نعرفوش بريوش ولا كيكه. راه جا باش غنقول لكم، راه جا رائع بلا ما نشكرو لكم لانه هو اصلا شاكر راسو براسو. شوفوا معايا ما شاء الله كيفاش جمال الداخل. بالنسبه للتزيين انا راه درتو بشويه ديال العسل ورشيت عليه شويه ديال الكاوكاو كان عندي محمر ومطحون صافي. وكتقدموه بالصحه والراحه بطبيعه الحال. ممكن تخليوه غير هكاك مدهنو بش العسل، ممكن تزينوه بالكوك باللوز رقائق ديال الكاوكاو رقائق ديال اللوز اللي عجبكم زينوا به. اهم حاجه انه كيجي رائع، يعني بلا ما تزينوه حتى حاجه راه كتكون فيه واحد المذاق، واحد النسمه ديال البرتقال. يا سلام يا سلام. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وينال الاعجاب ديالكم.